تحديث الكنترول خلاص نزل، وهو مش نزل لوحده بل نزل معاه ايفنتات للكريسماس ودنجنز وحاجات جديدة كتير. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تحط لايك واشتراك، وهوزع كنترول هدية لو الفيديو دوت وصل 1000 لايك على واحد فيكم من الكومنتات. بس قبل ما نبدأ وصلوني كده 6000 مشترك وحط لايك واشتراك بمناسبة السنة الجديدة كده 26 6000 يلا يعني ماشي. ملحوظة: المقدمة دي متصورة قبل التحديث. خلينا ندخل ونشوف في ايه في التحديث الجديد. التحديث نزل يا جدعان وخلاص اهو. هنشوف بقى ايه الحاجات الجديدة اللي ضافوها، وهل الكنترول تعتبر اوقع فاكهة، ولكن الكنترول هنجربها في اخر الفيديو. دلوقتي تعالوا نشوف الاعدادات والحاجات الجديدة اللي ضافوها. يعني اول حاجة مثلا الشوب، انا شفت في ناس كتيرة بتقول ان الاكسسوري اختفى، وانا شفتها اختفت في الاول، بس يعني هم رجعوها تاني. بس هو كان جليتش كده اول ما نزلت اللعبة. يعني الايتمز شكلها حلو الحمد لله. بص الكنترول شكلها جامد. يلا يا جدعان وصلوا الفيديو 1000 لايك عشان جيف اواي كده ماشي. تعالوا بقى نشوف الاعدادات بقى ماشي. انا دي الدنجنز ممكن تنتقل للعالم الاول والتاني والتالت من غير ما تروح للبوت اللي هو اللي بينقلك، فدي حاجه جامده جدا يا جدعان ومفيده بالنسبه لي عشان بليزرد طيران بطيء وكده ماشي. نعمل مودرن ونشوف ايه اللي هيحصل. اوعى ماشي. ده التليفونات يعني انت حرفيا هتشوف ناس هكرات. يا نهار ابيض. دي بدوسه. شايف ده زي البي سي كده. يعني كده ما تقول يعني بتوع التليفونات ما عندكمش حجه توصلوا 30 مليون باونتي يعني ماشي. لا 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 بصراحه جامده يعني. بص الزرار تدوس كده تك جو، يعني كأن بصراحه الحوار يعني جامد. بس دلوقتي نروح نعمل الالوان عشان نشوف الرايد فوق. انا بصراحه نسيتهم بس هنقعد نجرب شويه، ولو ما عرفناش يعني هتصل بحد. يا عم بص من ساعه ما التحديث نزل وهم عمالين يقولونا كل شويه السيرفر يعلق، فعمال اجرب بقالي ساعه يا جدعان ومفيش. اتصلت بواحد صاحبي خليته يقول لي الالوان هي ديت عشان لما يعرفش يعني. فنطلع هنا. انا مش فاهم ليه مخلينا طويله كده يعني. بص تقعد تجري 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 ايه يا جدعان ده؟ ما كانت على السلم وخلاص يعني. كويس انا معايا اسمه ايه ده ريس الغول ماشي. فبص يا جدعان دوت هو الراجل، والراجل دوت يا جدعان يعني في رايد للكنترول 100%. بص هتدخل على الادمن بانل. بعد ما تدخل على الادمن بانل تدوس اوكي هتلاقي ان في رايد للكرييشن والكنترول. فكنترول رسميا يا جدعان ليها رايد. ومش كده وبس، ده في تسريب صح نزل ان فاكهة الدارك هينزل لها ريورك. فلو معاك فاكهة الدارك خليها وجمع منها كتير يا جدعان عشان فاكهة الدارك 100% هتبقى من فاكهة عالمية. والفاكهة اللي كان بيستخدمها زيولوس في الفيديو كانت فاكهة الدارك. ما علينا خلونا نكمل التحديث. دلوقتي هنروح على الدنجنز الجديدة، والدنجنز دي حاجة أسطورية جدا يا جدعان لدرجة ان انتوا ما تتوقعوش ايه اللي ممكن يكون فيه يعني. بصوا ننتقل كده. انا متأكد ان دي احسن حاجة في التحديث، ولكن انا مش هجربها دلوقتي علشان بس هوريكم يعني المكان عامل ازاي. بصوا الدلاج تقيل ازاي. اللعبة فيها مليون واحد دلوقتي. ده بين قوسين كده ايه لعبة 99 ليلة. دي في العادي بقى فيها مليون مش لما ينزل التحديث. بس بص يعني حرفيا جمدان. الراجل ده بيعمل لك اكسسوري ويدمج لك الاكسسوري مع بعضهم في حوار جامد قوي يعني. تخيل كده تحط مثلا وشاح كاتاكوري مع البتاعه بتاعت الطاقيه بتاعت السرعه دي يعني حاجات جامده جدا يا جدعان، وهنجربها كلنا أنا مع الوقت يعني. ولكن حاليا انا مش عارف. بص هي الدنيا زحمه والعيال عمالين يعملوا كنترول، مش فاهم ايه الفكره يعني ماشي. وهنا بتبدأ الدنجن دوت. كل ما مستواك يعلى في الدنجن ممكن يدوك كنترول مثلا هدية، ولا يدوك فواكه جوائز يعني وكده، وبتاخد اكسسوارز وحاجات زي كده. فالدنجن دوت ممكن يديك فراجمنت فلوس عامة يعني. هو بيدي حاجات كتيرة جدا، وهو يعتبر اقوى حاجة في اللعبة دلوقتي، اقوى من البوستات يعني كأنك وصلت توصل مليون 30 مليون باوتي لو خلصته فاهم. هنا الفواكه يعني بصراحة زيولوس شكله اتغير وبتاع. تعالوا نشوف فاكهة الكنترول وصلت لفين في الشوب. اعتقد ان هي قبل الكتسوني. ما اعرفش. يا نهار ابيض. كنترول قبل التنين. لا ماشي. تعالى دلوقتي بقى ايه. انا رجعت هنا علشان سبب واحد بس، اشوف الجزيرة اللي بتنزل كل يوم في تحديث الكريسماس او كل سنة يعني. فهنروح نشوف ويا رب تكون موجودة يعني. لو الجزيرة موجودة وناخد هدية كل ساعة والحوارات الجامدة دي يعني يا ريت يعني. مع الجمدان اللي بيحصل ماشي يا جدعان. حرفيا بأي ساعة بدور بأي ساعة والجزيرة مش موجودة وللأسف.
الجزيرة تقريبا. حدث كريسماس لسه ما نزلش وهينزل في التحديثات اللي جاية وكده، ولكن عادي ان شاء الله ينزل قريب يعني. واخيرا هنجرب فاكهة الكنترول، يلا بينا. بعد ما جبنا فاكهة الكنترول ولفلناها يعني بعد عناء، عشان كده الفيديو هيتأخر عليكم ماشي. دي حركة الزد لوحدها من غير حاجة، بس نقفلها دلوقتي علشان نجرب المهارات الأول من غير الزد بتدمج يعني لوحدها، بس ما علينا. أول حركة الإكس، يا نهار أبيض دي بتثبت يا جدعان. السكيلات دي جامدة أوي، شفتها في التريلر امبارح. دي الإف، أنت متخيل إن دي الطيران؟ بص دي السي، حرفيا يعني دي احسن فاكهة في الكومبوات نزلت من بعد الموتشي لحد دلوقتي ماشي. نجرب بقى المهارات بالزد ماشي. نجرب الاول فيست علشان شايف الدجر اقوى ماشي. انت بتدوس زد بتغير الستايل ماشي. دي حركة الاكس بالفيست، دي جامدة جدا وعالمية يا جدعان، انا حرفيا من احسن المهارات اللي شفتها. دي حركة الاف يا جدعان الايم لازم تظبطوها ماشي. السي احنا حرفيا احنا لسه بنتكلم، انت متخيل؟ دي السي كده عطيته واحدة، ده بالفيست الدجر احسن بالنسبة لي. دي الاف ما اتغيرتش قبل الاويك وبعد الاويك نفس الحاجة، قصدي بعد بتاع ده اهو ماشي. واحنا ما عنديش حرف الفي، بس يلا نجرب الاكس بقى ماشي. الاكس عالمية، ده بالدجر غيرناها خليناها دجر بدل الفيست. لا بص بصراحة السي بالدجر والاكس بالدجر احسن من بص دي الاف بالدجر ما اتغيرتش برضو. ما عنديش حرف الفي، كان نفسي اجربه لكم، ولكن يعني اعتقد كده كويس. وبالنسبه لي احسن مهاره هي الاكس بلا منازع بعد وقبل الاويك ماشي. فدلوقتي يعتبر الفيديو خلص، اتمنى يكون الفيديو عجبك وتحط لايك واشتراك، ووروني بقى 1000 لايك بقى يعني، نفسي نشم حاجه كده ماشي. والسلام، كان معاكم كيلفين.